يا أمة اقرأ جاءوك، يا أمة اقرأ جاءوك، جاءوك ليمحوا ما فيك، ليذيبوا عطر نواديك، ليدسوا حقد جوارحهم سما في ماء سواقيك، وليملأ أرض ضواحيك آلام ودم وقبور. جاءوك جاءوك ففيك حكايات ورؤى من نور، والحب كبير ممتد يمحو الديجور، ولأنك أكبر بكثير من كل جهات الأرض من كل جهات الشر، ولكن قد شربت من زمزم حقب ودهور. جاءوك لأن النخل طويل فيك طويل، ولأن ترابك مصنوع من شيء آخر، وعلى خديك يفور فرات مغانينا ويفيض النيل. جاءوك لأنك جنات صارت من رمل الصحراء، ولأن سماءك ملأ بالمعراج، ولأن الأرض تفيض بآيات الإسراء، وصنعت العالم من اقرأ، ولأنك حررت الدنيا ومحوت أساطير السفهاء. جاءوك يا أمة اقرأ جاءوك ففيك القرآن، ونهارك لا يشرق إلا من غار حراء، ولأن الليل إذا نام نام على أنغام قباء، ولأن الصبح إذا أسفر فلأن بلالا قد كبر، والليلة أحد منتشيا بصلاة الفجر. يا أمة اقرأ جاءوك لأن أدركنا أطراف النصر، ولأن رياضك يسقيها بئر من بدر، ولأن جئنا من أحد بفنون الصبر، ولأن الخندق في دمنا تجري وتمر. يا أمة اقرأ جاءوك لأننا محونا فرعون الأمة، وعلى أعتاب كرامتنا قد سقط الكفر، وأذان بلال يتلوى في دوح العمر، ولأن عقيدتنا ولدت لتمحو الكفر. يا أمة اقرأ جاءوك لأن ما طفنا حول القليس، وعصينا أبرهة الحبش، ورفعنا الرأس وهجرنا أرض الظلمات، وملأنا الدنيا بالآيات وبالخيرات، ونسفنا هبل الكفار، وهدمنا العزى واللات. جاءوك لأنك كالأنوار خير وعطاء، ولأنك أنهيت عهود الجهلاء، ولأنك ألغيت الظلم ومسحت دموع الفقراء. جاءوك لأنك لم تبقي للظلم يدا، وقصصت جناحي نمرود، وحذفت ثمود وما صنعوا وحكاية عاد، وطويت الدنيا قاطبة ولغات الأرض وما كتبوا في حرف الضاد. من شاء بنا شرا فعلى عتبات قواه يدور الشر، فجنود أبي بكر نحن وسيوف عمر، لو جاءوا خيلا وجيوشا، لو جاءوا نارا وعروشا، فسنخرج من تحت الرمل، وسنأتي كأتي السيل، ونقوم كقيام الساعة، والساعة أدها وأمر. يا أمة اقرأ، يا أمة اقرأ، يا أمة اقرأ، من غيرك كان له سيف في هذه الأرض ولم يصدع؟ من غيرك يتلو قرآنا؟ من غيرك صلى وتوضأ؟ من غيرك لون وجه الأرض بلون الورد، وملأت الدنيا بالود، فطعم الرمل بطعم الشح، ما كنت سوى طين وخيام وغبار، ودماء تجري من مضر، وجروح في جسم نزار. يا أمة اقرأ، من غيرك سوى الأرض سماء، وربوعك ما كانت إلا خيلا ودماء، وقلوبا يجرحها العسر، فتفيض دموعا وبكاء، ويبادر يملأها الخوف حين تمر حوافر داحس والأبرار. يا أمة اقرأ عودي.
عودي يا أمة اقرأ عودي لزمان علمنا فيه الأكوان صلينا في تاج محل وتلونا في أرض بخارى سور القرآن وملأنا مسرح أندلس وحيا وأذان وتوالت أفواج الناس تمشي في درب الإيمان وحول الكعبة طاف الروم وحج البربر والأفغان والأبيض والأسود طافوا سبعة أشواط ورسول الله يقول لهم منا سلمان يا أمة اقرأ من أجل عيون رسول الله من أجل الأقصى والقبة من أجل رضيع يتلوى وسط النيران من أجل عجوز قد ضيع في ظلمة دربة من أجل مآذن يطمرها رمل ودخان من أجل دموع ليمون ووفاء لصلاح الدين ورقاع في ثوب عمر من أجل صغار قد جاعوا من أجل شيوخ قد ضاعوا وخيام يلهبها الحر عودي عودي لمعين أبي بكر وفيوض عمر وخذي من سعد عدته والسيف المرهف من حيدر عودي يا أمة من ملأ الدنيا بالحب وبالحرب عودي يا لحن اليرموك يا قافية من ذي قار عودي يا شام بني مروان عودي يا مكة من صبروا عودي يا أرض الأنصار عودي كي تورق أشجار عودي كي تجري فيك الأنهار وليغسل أثر الليل الفاجر ضوء نهار يا أمة اقرأ جئنا غرباء إلى الدنيا وسنرجع يوما غرباء يا أمة اقرأ طوبى للغرباء طوبى للغرباء أخي سوف تبكي عليك العيون وتسأل عنك دموع المئين فإن جف دمعي سيبكي الغمام يرصع قبرك بالياسمين.